انا زهقت منك بجد. انت بتتكلم عليا يجي 100 واحده انت خاين. هو معنى ان انا بتكلم عليك 100 واحده ان انا خاين؟ ده معنى كده ان انت مكانتك كبيره عندي، ان انا مش هقدر انساكي بسرعه، ان انا عايز 100 واحده عشان انساكي. افهمي بقى الحب رايح فين وجاي منين بقى، مش كل مره افهمك ان انا مش خاين. لا انا مش هقدر اكمل بجد. خلاص بقى عشان خاطر هجيب لك بيتزا، بيتزا لارج، فاهماني؟ ميكس فراخ من اللي بتحبيها، ماشي؟ وعصير اهو، تفاح، تفاح على فراوله على مانجا. بس برضه انت دخلت كلمت اصحابي البنات كلهم، حتى اصحابي البنات ما سلموش منك بجد. طب ليه كلمتهم؟ ليه؟ مش تساليني ليه؟ بدرس اخلاقهم، بعرف انت ماشيه مع مين. مش لازم اطمن على اصحابك؟ افرض صحابك وحشين، كده انا صح ولا غلط؟ افرض صحابك وحشين مش لازم احافظ عليكي؟ صعب اطمن على اخلاقهم. بشوف مراتي ماشيه مع مين، ببص للمستقبل. لا لا افهمي لا الحب بجد بقى. مش قادره. شريف انت خنتني قبل كده كم مره، انت كده بالنسبه لي خاين. هو انا عشان خنتك كام مره ابقى خاين؟ يعني انا خنتك مره ابقى خاين؟ يعني انا لو حلقت الواحد مره ابقى حلاق؟ يعني لو طبخت مره ابقى طباخ ولا ايه؟ مش فاهم انا. ما بتتحسبش كده على فكره، افهمي بقى. ما ولما تزعليش بعت مني. لفاطمه صاحبتي بتقول لها هقابلك في كافيه روما اللي في شارع طه حسين. شارع مسجد طه حسين، صح؟ انا قابلتها في شارع مسجد طه حسين. ليه ما سالتش نفسك ليه؟ كنت بهديها، بجربها من ربنا، شايفها منحله، قلت اجربها من ربنا، اهديها يا ست، اخد فيها ثواب عشان صاحبتك. انا مش خايف. خلاص بقى عشان خاطر هجيب لك كريب. كريب بتحب الكريب انت؟ لا لا انا متقرفه. متعرفه اعمل لك ايه يعني؟ اجيب لك شيشه قص يعني ولا ايه؟ مش فاهم. حقك عليا يا امنيه، انا اسف عشان خاطر. امنيه؟ امنيه مين؟ انا شهد. انت نسيتي امنيه؟ امنيه ده اسم بنتنا اللي هنسميه. انت ازاي كده؟ انت ظلمانه على فكره، انا مش خاين. امنيه دي اسم بنتنا اللي هنخلفه، انت نسيتي؟